سلام. النشرة الشطرنجية تعود إليكم من جديد، وهذه المرة بهذا الخبر مغربي حصري. بهذا البلاغ اللي خرج من عند الجامعة الملكية المغربية للشطرنج. البلاغ رقم 33. أنا نقرأ عليكم وباش تفهموني علاش واقع هذا البلاغ. هو خرج على الموسم اللي داخلين فيه دابا، الموسم الرياضي ديال 2024 2025. وبطبيعة الحال البطولات اللي غادي تنظمهم الجامعة الملكية في هذا الموسم. غنقرا معكم ونشوفوا. تعلن الجامعة الملكية المغربية للشطرنج إلى العصب الجهوية الرياضية والجمعيات الرياضية المنضوية تحت لوائها عن برنامج الموسم الرياضي 2024-2025 الذي يشمل مختلف البطولات الوطنية والإقصائيات الجهوية وفق الجدول الزمني التالي. بطبيعة الحال مؤخرا لاحظنا بأن بزاف العصب تقادوا، وهذا واحد الحاجة اللي مخيرة باش كل جهة تكون واضحة الأمور فيها، من ناحية ديال التنظيم، من ناحية الإقصائيات، من ناحية ديال شكون لاعب شكون ما لاعبش، ومن ناحية الأندية بطبيعة الحال. النقطة الأولى هي البطولة الفردية للفئات العمرية مفتوحة وإناث. إلا كنتي عندك قل من 20 عام وانت كتلعب شطرنج في المغرب، راه كتخصك هاد النقطة مهمة بالنسبة ليك، اللي هي الفئات العمرية. كاين او 20 او 18 و 16 و 14. او كنعني بها اندر اللي هي اقل من 20 18 16 17 12 10 و 8. كل واحد فيكم غتيعرف اش من سيكسيون هو كينتمي ليها. ويبداو الاقصائيات الجهوية تشرف على مكاتب العصب الجهوية، يعني كما قلت لكم كل عصبة ديال كل جهة هي اللي غادي تشمل وتشرف على هاد الإقصائيات. والنتائج خاصها تكون قبل 22 أبريل. وبالتالي إلا كنتي من هاد الناس بطبيعة الحال اللعابة بدا توجد صافي بطبيعة الحال كلشي خاصو يبدا يوجد. انا عندك قبل 22، يعني الاقصائيات يكونوا قبل هاد لابيريود. علاش؟ حيت المرحله النهائيه يعني الفينالات يعني البطوله الفرديه للفئات العمريه غادي دار المفتوحه واناث غادي دار ما بين 4 و 8 ماي من نفس العام اللي هي 2025. ولكن البلاصه ديالها قلت لكم الجامعه حتى من بعد وغادي نقرروا فيه. ندوزو للثانيه. البطولتان الوطنيتين الفرديتان المفتوحة والسيدات في الشطرنج الخاطف والسريع. يلا مالين الرابيد والبليدز هادي ديالكم اللي ما عندوش مع الكلاسيك وانتم مع الرابيد والبليدز كيطير فيه. هادي ديالكم انا الاقصائيات الجهويه. نفس الحاجه العصبيه اللي بتشرف بطبيعه الحال، والنتائج تكون قبل 28 ابريل. يعني حتى دابا راه عندنا واحد شحال شي شهرين وشويه، شهرين ونص تقريبا. خاص يدار فيها هادشي كامل. يعني بيديروا فيها الفئات الفرديه ديال العمريه، وبيدار فيها هادو ديال الخاطف والسريع، يعني بليز والرابيد. والمرحله النهائيه غادي تدار في 10 و 11 ماي 2025، وتا هي بلاصتها غادي تحددها من بعد الجامعه الملكيه. ما بقاش الوقت اللي اللي شحال اجي ما لعب البليز والرابيد يمشي يقصر ليه مع راساتو شي طريحات باش يكون واجد. والبازل ما كاينين البازل صافي باش تزيرو. انا عاوتاني ندوزو لحاجه اخرى، البطوله الوطنيه الفرديه المفتوحه للسيدات. هذه اعتقد هي الكلاسيكال بطبيعه الحال، وحده من اهم البطولات اللي كتدار في العالم. يعني كل دوله كتنظم البطوله الوطنيه ديالها، مهمه جدا هذه ديال الكلاسيك. حتى بطبيعه الحال كنذكر بان الكلاسيك كاين ناس بطبيعه الحال بليز عز عليه البليز والرابيد، ولكن الكلاسيك صراحه هو هو اللي بيتي لي تيدر، فهمتي؟ الا بيتي تجيب السي ام ديالك اف ام ديالك اي ام، علاش لا جي ام؟ ما عرفتش واخا تجي توصل البليدز توصل 2900 في البليدز حتى واحد ما يعقل عليك. خاصك الكلاسيك هو الواقع. بطبيعه الحال هنا تيقول لك الاقصائيات الجهويه نفس الحاجه. مكاتب العصبيه لا تشرف، والنتائج خاصه يعني 23 يونيو. هذه معطله شويه، يعني كلاسيكال جاي طريقه. غالبا اعتقد يبداو بهادشي ديال الرابيد والبليدز يساليو معاه، وعاد موراها بيدوزو الكلاسيكال 23 يونيو غتكون النتائج كلشي بيعرف شكون واش لعب ولا ما لعبش. والمرحله النهائيه غتكون من بين 8 و 13 يوليوز، والبلاصه نفس الحاجه تعلن عليها الجميع من بعد. دابا صراحه مخير، يعني على حسب ما كيتضح غنبداو
الفئات العمريه والبليز والرابين هما الاولين يتسرسبوا، عاد بتجي القضيه على الكلاسيك الفرديه المفتوحه والسيدات، وندوزو الاخرى. هنا كاينه البطوله الوطنيه للفرق المفتوحه والسيدات، يعني زدنا فتنا الفرديه يعني كل واحد بوحدو. دابا الفروق يعني تيكونوا لعابه كاملين بحال داكشي تاع الاولمبياد، كيكون فريق. النتائج ديال كلشي كيعتمد على كلشي، فهمتي؟ ماشي انت ربحتي صافي دزتي، لا، الفريق ديالك خاصو يربح، النتيجه ديال الطروحات ديالكم كاملين. هنا قال لك تقام هذه البطوله على صعيد العصاب الجهويه تحت اشراف مباشر من جامعه الملكيه المغربيه للشطرنج بطبيعه الحال، وبالتعاون مع مكاتب العصاب الجهويه. حددت توالي اجراءات البطوله خلال شهري ابريل وماي، يعني الدار بين ابريل وماي داروا الاقصائيات على حسب ما فهمت، والمرحله النهائيه غادي تدار من 2 ل 6 يوليوز، يعني قبل بشي ايامات من البطوله الوطنيه الفرديه. يعني هذه يعني كنهضروا على الفينال، بيبداو بالفروق، الفينال الفروق موراها الفينال تاع الفردي، وبلاصتها بطبيعه الحال غادي تحدد جميع من بعد. ندوزو لكاس العرش. هنايا عندنا كاس العرش مفتوحه وسيدات. تيقول لك تقام المنافسات وفق نظام الاقصاء المباشر، يعني بحال المره اللي فات، العام اللي فات، الموسم اللي فات، دارت نفس الحاجه، يعني ما كاينش الجروبات، ما كاينش داكشي، يعني تلعبوا الفريق ديالك يلعب ضد فريق، النتيجه ديال هذاك الطرح هي الحاسمه، يعني دقه الموت، يعني خسرتوا بسلامه، تقصاو اقصاء مباشر. نوك اوتس مع مراعاة البعد الجغرافي في مرحلة الربع النهائي، يعني والمراحل التي تسبقها، يعني داكشي اللي قبل الكارفينال، يعني قبل المرحله النهائيه بحال المره اللي فات، اللي مراكش غادي يلعبوا مع دوك اللي حداهم في مراكش وبنكريل، اللي في الرباط بيلعبوا اللي حداهم، اللي في كازا يلعبوا اللي حداهم، واللي في اكادير يلعبوا اللي حداهم، وهكاك. يعني ما غاش مثلا تلقى شي فريق من طنجه لعب مع شي واحد مع اكادير، هذيك يمكن تلقاها في الدومي فينال، يعني في قبل ما تلقاش. عاد المرحله النهائيه، النصف النهائي والنهائي الترتيب يعني بيحددوا المقص حيت تيكونوا 4 الفرق، اللي بيخسروا الدومي فينال غادي يلعبوا بيناتهم على التروزيام بلاص، واللي بيربحوا يديزوا الفينال. والدوز يومي 2 و3 غشت، يعني هذه هي اللي بنساليو بها الموسم، مع تحديد مكان انعقادها لاحقا نفس البلان. يعني تا واحد هاد البطولات كاملين ما عارفينش فين يداروا حتى لدابا. التكوينات وتيقول لك في الاخر هنا التكوينات والدورات التدريبيه سيتم الاعلان لاحقا عن مواعيد وطريقه تنظيم دورات تكوينيه للحكام الجهويين الوطنيين، دورات تدريب المدربين، والمعسكرات التدريبيه الخاصه بعناصر النخبه. هادشي قال لك حتى من بعد عاد بيعنوا عليه. وهنا قال لك ملاحظات: ستنشر البطاقات التقنيه الخاصه بكل منافسه، يعني كما وقع المره اللي فاتت على قبل كاس العرش. انا كل بطوله غادي مازال الجامعه غادي تنشر لنا واحد البطاقه تقنيه كتوضح فيها الامور اكثر على كل حاجه. وهنا بطبيعه الحال تيطلبوا من جميع العصاب احترام المواعيد بطبيعه الحال لضمان حسن تنظيم البطولات. يعني هذا كان هو البلاغ رقم 33 من عند الجامعه الملكيه المغربيه للشطرنج. صراحه كما كتشوفوا، انا صراحه انا باقي جديد في هذا العالم تاع الشطرنج شكرا واضحين، يعني ما كنتش كنعرف، ما عرفش بالضبط اش كان كيوقع قبل من هذا الشيء، يعني في السنوات والعقود اللي فات. ولكن على حسب ما كيتضح لي انه حاجه جميله صراحه، انه يخرج كالوندري بحال هكا بعدا واضح، كلشي عارف امتى بيتلعب، كلشي داكشي منظم كتحس به واقف على الصح، انه كل حاجه عارفينها امتى تلعب. دابا دكاتره العصاب يعني اللي بيشرفوا على الاقصائيات، يعني داكشي واضح، والمواعيد واضحه بطبيعه الحال. الاقصائيات العصبه اعتقد هي اللي كل عصبه بتحدد داكشي، ولكن عارفين بعدا الفاز فينال، وعارفين الاقصائيات امتى يساليو بطبيعه الحال ديال كل حاجه. وبالنسبه للدورات الاخرين واللي قالوا عليهم، هادو كنعرفوا عليهم من بعد حتى هما اللي بغى يولي حكام ولا يتدربوا الحكام والمدربين ايتترا. يعني حاجه مزيانه صراحه. كنتمنى هاد النشره الشطرنجيه تكون عطاتكم واحد الفكره عامه على اش بيوقع في الموسم الرياضي اللي داخلين فيه، اللي هو ودخلنا فيه بطبيعه الحال، اللي هو 2024 2025. كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم. يلا تهلاو.